واحد السلام عليكم الاخوان. اليوم تنتوجدوا بالسوق الاسبوعي بورزازات. هذا السوق هذا تيكون كل حد، وغنقول لكم كاع السلعة اللي دخلت لهذا السوق هذا. الصراحة هذا السوق هذا فيه ميتشاف وسوق زوين، ومع ذلك واخا هو صغير واحد شوية. وتنتمنى انه اي واحد تتفرج في هذا الفيديو هذا ما يبخلش علينا ب les j'aime و les commentaires يكونوا زوينين، ويشترك في القناة باش يوصلوا كل جديد. وتحية لكم الاخوان، فرجه ممتعة. السلام عليكم الاخوان، راه جينا اليوم السوق ديال ورزازات. نتوما كتشوفوا تبارك الله. تبارك الله راه طالعه في الجموع، عندها خروف ما كاينش اللي عطاها شي حاجة. ودا تبارك الله هو بين داك سميتو، بين داك الولد بارك ولدها هو، وهي تبارك الله راه داويه على راسها. المرأة مغلطة. ديروا لك الحديد ديالك انت. 45. ممكن ما سمعتش مولاها راه تيقول غنم راه مخلطة، راه ديال 45، المهم ديال 45 وانت طالع تبارك الله. والخروف هذا الكبير شحال عطاه؟ هذا عطينا به تبارك الله. وهذا تباع ب 46. هذا عطينا به 48. شنو هذا 48؟ اسمع والباب. اللهم بارك. اكسوالا. اسمع والباب. واخا نصور على كما كتشوفوا تبارك الله. السوق ديال ورزازات راه عامر، فيه المهم فيه الغلا وفيه الرخيص. اللي بغى شي حاجة تواصلوا مع السيد. هذا خرفتني. ممكن ما تنقولوا النمرة راه غنشدها عند الدري، ولا خاصة شي حاجة يتصل به السيد، راه في السوق ديما تبارك الله. راه عطينا نمرتك direct باش ديك الساعة نصورو هادو. 06 هادي راه رباعية ضره. ايه علامة الرباعية. عطينا النمرة 06 06 11 11 41 41 47 47 97. المهم هي النمرة ديالو. السيد راه ديما موجود في السوق، اللي خاصة شي حاجة اللهم بارك. وهادي شحال عطاوها؟ عندها خروف وخروفه. هادي عندها خروف وخروفه. ويلات ديالها تبارك الله. شحال عطاوها؟ ياك السيمو هادي شحال عطاوها؟ هادي عطاوها 96. اللهم بارك. هادي شحال؟ هادي عندها خروف وخروفه. ها هي وحده اخرى تبارك الله عندها خروف وخروفه. خروفان تبارك الله عاليين راه باينين. اللهم بارك. هي خاصها واحد شوية ولكن زوينة. شحال عطاوها قلت هادي؟ هادي عطاوها 110. المهم كاع المدن كتصيفط ليهم ياك؟ اي بلاصة. وهاد الجوج هادو ماشي ديال هادوك ديال واحد السيدة ربطهم حدانا راه دايرين الناس. هذيك الصغيرة عاطينو فيها 26000. هادو ما عطاونا فيهم ما عرفتش 62 ولا عاطينو بوحدهم، ما كاين لا ضرر لا والو. اللهم بارك. نتوما كتشوفوا. السلام عليكم. واحد نتوما تبارك الله. هادي شحال عطاوها السي؟ عطاوني 55. عندها جوج نتاوي ولا جوج ذكور؟ لا نتاوي. ولا ما هادي بزاف الورزازات من الحد. عطاها 55 عندها جوج نتاوي تبارك الله. الخروف تبارك الله. السيدة فراتني اصلا الحليب. عطاوه 60000 ريال 3000 درهم. السلام عليكم. واحد جوج خرفان تبارك الله. خرطاس. هذا عطاوه 76. 76 اللي عطيناهم. المهم عطاوهم 76 لواحد تبارك الله. السوق ديال ورزازات هو الاخر. وهاد جوج هادو؟ هادوك 58. هادو عطاوهم 58. لواحد تبارك الله. عطينا النمرة؟ النمرة 06 06 96 96 50 50 56 33 56 33. المهم اللي خاصة شي حاجة يتصل به السيد، راه غادي يدير معكم مزيان. اللهم بارك وزد في ذلك. صور لهم هادي اش 70 70 اللي بغا راه نقادو نصبرو. المهم الثمن ديال هادي 70000 كما كتسمع السيد، ماشي الثمن ديالها عطاوها. بغينا فيها 70. بغينا فيها 70. المهم هما بغاو فيها 70 طالبين فيها. المهم هي راه دافعه، شي واحد راه نقادو معاه. اللهم بارك. وهاد البيضة هادي هي هاديك 58. السلام عليكم الاخوان. هي وحده تبارك الله عطاوها 120000 ريال، عندها جوج ذكور، جوج ذكور تبارك الله. منقحه بالسرطي كما كتشوفوا، منقحه بالسرطي. كيقول مولاها عطاوها 120000 ريال السوق ديال ورزازات. لما ختمش سكن؟ ختمش سكن؟ تبارك الله عطاوها 80000 ريال. هادي عطاوها 120 وهادي 80000 ريال. الله يسخر لهم. النمرة 06 72 73 13 77. صافي شنو تيدير الدار كياك؟ تبارك الله ما عندك اخوان اخرين. تا خاطر مشى سكان. هادي عطاوها 170. ولا جوج خرفان تبارك الله كما كتشوفوا. هادي راه سردية. شوف السردية تبارك الله. عندها خروف وخروف واقيلا. عندها خروف. شوف عندها خروف وخروفة. إما خروفات مشكا. 67. هذا 67. كانت 64 الحاج. كانت 64. كانت السلام عليكم الاخوان، هانتوما كتشوفوا جينا عند واحد السيد اخر عنده تبارك الله هاد السلعة هادي. واش مشى سكانيوي؟ سمعتي؟ هذا عطاهم 70000 ريال بجوج. نتوما كتشوفوا خروفات 35 35 8 تبارك الله. نتوما كتشوفوا خرفان واقيلا هذا سمعت واقيلا عطاو 45000. يسخر مولاهم.